السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نديرو جيب دو باز لاج 4 ans. نبداو دابور بلي ميجور باش نسحقو في لا جيب. تي هو تو دو تاي، دورة الخصر عندي 54، هذا لاج 4 ans. tour du bassin عندي 62. longueur jupe عندي 28 سنتيم. longueur jupe من ندوها دوك نوريكم. شوف قلنا tour de taille اللي هو دورة الخصر يجي هنايا عند الحزام. هاو هادي tour تيتي tour de taille. ابري دورة الحوض اللي هو tour du bassin يجي هنا. هاو tour du bassin la partie la plus forte. تاني عنده عند l'enfant تاني عنده une partie forte. وندو la longueur de jupe. la longueur de jupe من ندوها من تي tour de taille هنايا اللي هو دورة الخصر. نهودو بشحال رانا باغيين، كاين اللي يبغيها ميدي، كاين اللي يبغيها ميني، كاين اللي يبغيها جوب لونغ كون فو فولي. منا وتحسبوا شحال عندكم. انا بغيت ندير غير 28 سنتيم. دونك منا لو متر روبون جبت من لا طاي، هوت لو متر روبون الطول اللي راني باغيه. دروك جيسبر سي كلير. دابور باش نبداو بلو لو ريكتانغل تاعنا، هذا من واش يتكون؟ من دورة الحوض. علاه دورة الحوض؟ باسكو هي لا بارتي لا بلو فورت. ثاني عنده هو عنده 62 ديفيزي بار 2 تعطيني 31. هذه 31 عاود نزيد نقسمها على 2. شحال تعطيني؟ 15 واه 15 بلس 0.5 تاع ليزونس تعطيني 16. هذه 16. دونك شنجي ندير نرسم اللين هكا. ندير منتصف باغ اكزومبل هذا، وندير باسكو هاد لو ريكتونغ غادي نخرج منه لو دو اي لو دوف. منا نحسب 16 ومنا نحسب 16. هيا درت اون لين، بعدا درت بوان، منا حسبت درت 16 ومنا درت 16. علاه؟ باسكو غادي ندير دوفون اي دو. دروك بقى لنا لا لونغور تاع لا جوب تاعنا اللي هي 28 سنتيم. نجي من الميليو هنايا وندير حسب وراها 28 سنتيم. ها هي 28 سنتيم. دوك نبلع لو ريكتانغل تاعي ونعاود. صاي راني رسمته. ها هي 16 سنتيم منا. دروك خصني اون وحده اخرى اللي هي باش نعرفوا لا اوتور تاع لا جوب تاعنا اللي هو ارتفاع التنوره تاعنا. كي نديرو باش نحسبوه؟ نجو هنايا التور دو باسان هو 62 ديفيزي بار 4 تعطيني 15. هذه 62 ديفيزي بار 2 تعطيني 31. 31 ديفيزي بار 2 تعطيني 15 et demi. دونك نروح ندير 15 et demi ولا ندير 15؟ ندير غير 15. نجي منا نحسب لا لين تاعي هو ارتفاع التنوره تاعي. دونك شنجي دروك هذا لو دو وهذا لو دو. نجي هذا الميليو تاعهم، هاد لا لين هي الميليو تاعها. نجي منا ونطلع 4 سنتيم. سي دوني نطلع 4 سنتيم. ها هي 4 سنتيم. 4 سنتيم. دروك هذا لو ميليو دو وهذا لو ميليو دوفون. شنجو لو دو منا نهود 0.5
هذا لو ميليو دو، هذا لو ميليو دو. وفي لو دوفون نهودو ان يدمي، ان يدمي. كيما هكا نعاودو نولو لهاد لافاي تاعنا هادي تاع اللي دينا منها لي ميجو. دونك 54 تور دو تاي هو دورة الخصر. عندي 54 ديفيزي بار 2 تعطيني 27 سنتيم. ها 27 هذيك 27 ديفيزي بار 2 تعطيني 13 et demi. 13 et demi plus 1 centime تاع لي بانس ماشي تاع لي زونس، تاع لي بانس تعطيني 14 et demi. تما هيا دروك لا طاي تاعي ديفيزي بار 4 بلس 1 سنتيم. هاي دروك نجي بلو متر روبون وراه 14 سنتيم، 14 et demi نيشان. ها هو 14 et demi. راكم تشوفوا هاد لو بوين، هاد لو بوين اللي هودنا منه 0.5 رانا في لو دو هنايا، رانا في لو دو ها اللي هودنا منه ب 0.5 هذا هو. نروح هذه 14 et demi نشوفها وين تجيني في هاد لا لين الاولى تاعي. نحسبها 14 et demi. ها هي 14 et demi، ها هي 14 et demi. نروح لا ميم شوز بور لو دوفون. ها هو لو دوفون تاعي هودنا قلنا منه 1 et demi. دونك نروح نجيب 14 et demi ونروح نشوفها وين لو بوين اللي تبدل لي في لالين، في لالين هذه الاولى اللي درنا منها لو ريكتانغل. هاهي دروك نربطوا هاد لالين مع هاد لالين هكا هكا. و لا ميم شوز تاني بور لو دو نربطوا هاد لالين هاد لو بوين مع هاد لو بوين عفوا. ها دروك قلنا نديرو الميليو تاع هادي 14 et demi. هيا 7.27. لا ميم شوز هنايا تاني ندير 7.25. هاي دروك شفتوا هذيك الان سنتيم دروك اللي زدناها، ها هو لو ميليو تاع هاد لا لين. منا ندخل منا 1 سنتيم. هيا ندير 1 سنتيم. نعاود لا ميم شوز بور لو دوفون تاني منا ندخل 1 سنتيم هكا. كما راكم تشوفوا نجي دروك النقطة هذه تاع المنتصف اللي درتها كاع في البداية نروح لين بيربونديكولير هكا كيما هكا. تشوفوا لا ميم شوز تاني هنايا نروح الميليو تاع لو دوفون تاعي وندير اون لين بيربونديكولير هكذا هكا هكا. كما راكم تشوفوا هذا المنتصف، راني في لا لين تاع المنتصف وهنا المنتصف. شوفوا البنات لا بانس تاع لو دو تجي كبيره على لو دوفون. لا بانس تاع لو دو تاعي عندي لا بروفوندور تاعها عندي 8 سنتيم، و لا بانس تاع لو دوفون لا بروفوندور تاعها عندي 6 سنتيم. هذه دوني، هذه بور لا باس تاع لا جوب تاع لونفون. هيا دروك منا هنا راني في النقطه هذه الاولى اللي درتها تاع الميليو نهود 8 سنتيم. هيا راحت لي هنا
جو روجوان هاد النقطه دروك، هاد البوين اللي طاتها لي هادي 8 سنتيم، نربطه مع هادي اللي دخلنا 1 سنتيم هكا. هاهي لا بينس تاعي دروك، هاهي هادي لو دو قلنا بينس 8 سنتيم. في لو دوفون لا بينس تاعي قلنا 6 سنتيم، هاهي 6 سنتيم بينس دوفون، هنا دو. ايوا دروك جو روجوان هاد البوين مع هاد لو بوين كيما هكا. سي بون، دروك شبقالي نربط هاد النقطة مع هادي اللي طلعنا من 4 سنتيم، ومنا نربطها مع هادي. لا كورب تاعي ما نديرهاش بيان بومبي هاكا، نديرها شويه هاكا، ونروح نرسم لا ميم شوز ثاني، نقلب كيما هاكا بيروكي تاعي ونعاود نرسم. هاي هاهي دروك لا جوب دو باز تاعي اللي منها نخرج كاع لي تيب تاع لي جوب، سيغان، افولون، كيما تبغوا نتوما. ان شاء الله يكون الشرح واضح. الى الملتقى ان شاء الله.